السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شلونكم حبايبي؟ ان شاء الله بخير. اليوم جايب لكم درس كلش حلو، هو شلون تكنك على الرصيد على آسيا سيل عن طريق رابط، طبعا للايفون وللجالكسي رأسا جر هاي وتشغل بيانات الهاتف. اما بالايفون تضغط على خلوي وتشغل بيانات الهاتف. شباب، انا ما اقدر اشغل بيانات الهاتف، لان بس اشغل بيانات الهاتف راح يفصل النت، وان البرنامج مال التصوير يشتغل على النت. اكمل لكم. شغلنا بيانات الهاتف. هسه احنا عندنا رابط راح اخلي لكم اسفل الفيديو. طبعا هاي الطريقة قلنا تشتغل على الايفون وعلى جالكسي الاندرويد. ننسخ الرابط، راح يشتغل اوتوماتيكيا وبدون رصيد، بدون رصيد. خليني اشوف لكم رصيدي. طبعا صفر، بدون رصيد يشتغل. تختارون فيس. انت تستخدم حاليا الواي فاي، للاستخدام يجب ان تكون بطاقة SIM من احدى شركة اسيا سيل او كورك او زين. باعوا شباب، لازم اطفي النت، وقلت لكم هذا البرنامج يشتغل على النت. واليوم اللي هنا انتهى درسنا، ان شاء الله يعجبكم، وتقبل تحياتي جواد الموسوي.